اللهم لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، ولا نبلغ حقك توقيرا وإجلالا وتعظيما. اللهم إياك نعبد، ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكفار ملحق. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم الراحمين يا راحم الضعفاء والمساكين. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. نسألك بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، وباسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا استعنت به عنت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استنصرت به نصرت. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بما أحاط به علمه وخط به قلمه وأحصاه كتابه في جوك وبرك وبحرك، صلاة تامة عامة ترضى بها عنا أرحم الراحمين، ويرضى بها الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم عنا وعلى أهله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على جميع ملائكتك ورسلك وأنبيائك أجمعين، صلاة وسلاما تامتين عامتين ترضى بهما عنا أرحم الراحمين ويرضى بهما عنا. وارض اللهم عن سائر أوليائك الصالحين العابدين الزاهدين الطائعين، وارض اللهم علينا معهم برحمة منك أرحم الراحمين، واحشرنا في زمرة الحبيب العدناني سيد المرسلين، ومن علينا بلذة النظر إلى وجهك الكريم ونورك العظيم، وأنت حفنا بمحض عفوك وكرمك وأنت راض عنا ضاحك في وجهنا. غافر لنا ذنوبنا إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا واهد بنا، واجعلنا سببا لمن اهتدى، ولا تجعلنا سببا لمن ضل وغوى. اجعلنا اللهم مفاتيح للخير مغاليق للشر برحمة منك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذ مما استعاذ به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، إنك أنت علام الغيوب، غفار الذنوب، ستار العيوب. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل منا الصيام والقيام والركوع والسجود وصالح الأعمال، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحم ضعفنا وتولى أمرنا وأحسن خلاصنا واجبر كسرنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا، وبالسعادة آجالنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا ذريتنا بما حفظت به الذكر، وانصرنا بما نصرت به الرسل، وهب لنا من الصالحين، واجعلنا ذريتنا من عبادك الصالحين المصلحين، واكشف عنا ما أصبحنا وأمسينا فيه أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا ربنا سميع قريب مجيب للدعوات يا رب العالمين. اللهم ردنا ورد أمة حبيبك محمد إلى الدين ردا جميلا، ألف اللهم بين قلوبنا ووحد بين صفوفنا، وانصرنا على عدوك وعدونا، ولا تجعل لكافر على مسلم سلطان يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا الشدة والبلاء والوباء والغلاء وتسلط الأعداء، واردنا إلى دينك ردا جميلا يا قيوم الأرض والسماء. اللهم إنك قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا، فاستجب اللهم كما وعدتنا على رسلك، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين آمين آمين. وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.